لو أنت مونتير أو مصمم جرافيك سواء بتشتغل على موبايل أو كمبيوتر ماك أو ويندوز، حتى لو جهازك قديم، في حاجة واحدة دايماً بتكون عقبة قدامنا: إزاي تلاقي موارد ومحتوى يضيف لشغلك جودة واحترافية. لهذا السبب جيت لك النهاردة بأضخم وأحدث حزمة موارد مجانية للمونتاج والتصميم، هتخليك تقفز من مستوى مبتدئ لمحترف في شغلوك، وكل ده مجاني 100% من غير ما تدفع دولار واحد. عارف في ناس هتبقى تقول: إيه الجديد؟ في حزم كتير على النت. ردي ببساطة: لأ. أولاً، حزمتي حديثة ومطورة. ثانياً، مش 1000 ولا 2000، عدد الموارد فيها تعدى 7000. ملحق. مستحيل تلاقي حزمة بهذا الحجم ولا بهذا التنظيم في مكان تاني. أنا شخصياً لسه مستخدمتش كل حاجة فيها، والنهاردة هعرض لكم محتويات الملف العملاق ده خطوة بخطوة. أول خطوة: هتضغط على الرابط الموجود في الوصف وهتوصل لصفحة على جوجل درايف. هتلاقي قدامك 40 فولدر منظمين، تقدر تحمل كلهم مرة واحدة أو تحمل فقط اللي انت محتاجه عشان توفر مساحة على جهازك. هنبدأ نعدد اللي جوه الحزمة دي: بريشات احترافية، تأثيرات بصرية، فيجوال إفكتس، أوفرلاي للصور والفيديوهات، عناصر، بي إن جي، أسهم، أشجار، شخصيات كرتونية، إضاءات، مؤثرات صوتية احترافية، إطارات جاهزة، أيقونات متنوعة، تأثيرات نارية، دخان، رمل، أنماط نصية جاهزة، تكست ستايلز، خلفيات متحركة وساكنة، خطوط عربية وأجنبية، خلفيات ثومبنيل جاهزة للتعديل، مشاهد جاهزة للكروما، شاشة خضراء، رسوم متجهة، فيكتورز، موارد للموبايل، موارد للمقاطع التعليمية، وخيارات كتير تانية.